Salam alaikum, je me présente, Khaled Mohamed Amin de Constantine, j'ai 24 ans, je suis d'origine de Oumbouaké et j'habite à Constantine. Je suis orphelin, né sur X, مقيم سابق بمؤسسة الطفولة المسعفة لولاية قسنطينة. أنا يعني زايد في 20/11/1996 بولاية أومبواطي بعيد نيلة. بعد ما يعني زدت يعني تخلاو علي الأهل تاعي وتبناتني عائلة مدة سنة، وهذه العائلة دارت تستخلي بعد سنة يعني في سنة 1997 تم تحويلي لولاية القسنطينة اللي هي الولاية الأقرب، لأنه في هذاك العام ما كانش كاينة مؤسسة لرعاية الطفولة في ولاية أومبواطي. دوكو عشت 20 سنة في مؤسسة الطفولة المسعفة لولاية قسنطينة، يعني من مؤسسة لمؤسسة، يعني باللاج كاينه مؤسسه خاصه بالبيبي من سنه ل 6 سنوات، وكاينه ثاني تاع الصغار ثاني من 6 سنوات ل 19 سنه. عشت طفوله صعبه في مؤسسه الطفوله المسعفه، يعني طفوله جد صعبه، ما ندخلوش يعني كما نقولوها في لي ديتاي بزاف، مي عشت حوايج ماشي ملاح في المؤسسه، يعني دي سوفونير يبقاو على كل حال. وبالنسبه يعني الاعاقه تاعي اعاقه حركيه، هي يعني خلقت ربي، سي مالفورماسيون امبيتي لا ريجون gauche à l'âge de 4 ans par le professeur Nehbis CHU de Constantine. ويعني درت لا بروتيز à l'âge de 5 ans وليت نقدر نوقف على رجليا. اي دوكو شغل كي كنت قبل ما نومبيتي كنت ما نقدرش نوقف على رجليا، كنت نمشي على ركايبي برك. فوالا كي دارت لي لومبيتاسيون وليت نقدر نوقف على رجلي، وبعدها يعني درت عدة عمليات على رجل اليمنى، يعني حبوا يلقاو لي سوليسيون يعني باش يفيتيو لومبيتاسيون. للاسف يعني الحلول اللي طرحوها كامل كانت غير ناجحه. بعدها يعني انا قررت في سن 14 سنه اني نبتر الرجل اليمنى باش ندير بروتيز كيما يعني الرجل اليسرى، ولكن يعني الاطباء ما سمحوليش بهذا الشيء، والمؤسسه ايضا ثاني ما سمحوليش لاني كنت مينار وما عنديش الحق اني نتخذ قرار كيما هذا. وقالوا لي يعني حتى تولي الاج دو 19 باش تقدر تهز اون ديسيزيون كيما هذه. وبقيت على القرار تاعي، استنيت 5 ans بعد وليت رونديفو مع البروفيسور اللي كانت حاكمتني. اي دوكو بقيت نانسيستي على لومبيتاسيون باسكو ما كانوا يقولوا لي بلي سي با سور تصلح لا بروتيز باسكو رجلي ضعيفه والموانيون تاعي ضعيف. فوالا دوكو انا جي ديسيدي صلحت لا بروتيز، صلحت ما صلحتش نمشي برجل وحده. علاه هزيت لا ديسيزيون هذه؟ سي بيسكو مشيت قدام سنه واقف برجلي لا غوش قد مي لا دروات ناقصها، دونك كنت نمشي مايل لو باسان تاعي تعوج. سي بور سا زيد لا ديسيزيون كيما هذه، سي بارابور لصحتي باش ما تزيدش تدهور. فوالا الحمد لله على راج دو 19 دخلت درت لومبيتاسيون، ويعني بعد لومبيتاسيون ما كانتش ناجحه 100%، درت عمليتين جراحيتين بعد لومبيتاسيون، والحمد لله دوكا راني ريبرونيت ودرت دي بروتيز دو داسا دوكا 20 جور، اي ابخي دوك ندير دي بروتيز ديفينيتيف. فوالا انا في المؤسسه يعني كنت ندرس كيما كانوا يدرسوا كامل الاطفال اللي تما، ويعني كنت نقرا يعني وصلت حتى للمستوى الثاني متوسط. بعدها انا يعني كنت يعني نتفرج الرسوم المتحركه، ويعني من اللي كنت صغير نحب نابليكي الحوايج اللي يجيو في بالي. دوكو كان هذا الكوميك هذا كنت نتفرجو تاع كرة السلة في التلفزيون، كان كيخلص الرسوم المتحركه هذاك نروح نابليكيو في التلفزيون في بانو تاع باسكيت في ليتابليسمون. بعدها يعني تعرفت على اساتذه دي بينيفول نمو يعني المؤسسه، وكان الاستاذ تاع العربيه كان مقرب ليا واقترح عليا انه نروح نشوفوا فريق اللي ذوي القدرات. رحنا يعني للقاعه الرياضيه، انا مع الاول يعني كيشتم بالكراسي، قلت له انا ما نقدرش نلعب مع هاد الاشخاص، انا نقدر نوقف على رجليا ونمشي. بعد ما ركبت يعني في الكرسي غيرت رايي، لانه في بالي انا كراسي يعني عاديه يديروها للمشي فقط. يجيكو انا هذاك الكرسي تفاجأت به بعد ما ركبت، ومن تما بدا المشوار تاعي في كرة السلة سنة 2010. دوكا يعني عندي 11 سنة كون ندير في كرة السلة. 3 سنتين الاولين يعني ما قدرتش نمد مليح بس كنت صغير ايتو. بعد العامين هذوك يعني وليت نلعب المباريات مع الفريق، وفي سنة 2017 عيطوا لي للتربص مع الفريق الوطني.
ورحت للتربص، يعني عيطوا لي في سنة 2017 مرتين، ولكن للأسف ما قبلونيش. يعني بعدها أنا قررت أني ندخل لعالم كمال الأجسام، لأنه يعني في الرياضة تاعنا كان عندي مشكلة في الكرسي الرياضي الخاص بكرة السلة، ولكن قلت نخدم كوتي ميسكيلاسيون حتى يفرج ربي ونجيب لاشيز هذيك. يجيكو دوكا عندي 3 سنوات وانا ندير في لا ميسكيلاسيون وفي رياضة ركوب الخيل مع جمعية سيرتا إيكاستل. بعدها يعني كي خدمت عام ميسكيلاسيون في سنة 2018 اتصلوا بيا مرة أخرى يعني في الفريق الوطني في تربص، ايضا ما قبلونيش. ولكن في سنه 2017 عيطوا لي ثاني مرتين. في سنه 2019 قبلوني مع الفريق الوطني. بعدها قررت اني نجاهد، اني لازم ندير كلش باش نجيب الكرسي الرياضي هذا، باش يعني نمد مليح يعني في البطولات مع المنتخب الوطني. يعني بعدها درت نداءات على مواقع التواصل الاجتماعي، يعني تضامنوا معايا صحفيين وصلوا صوتي، يعني وقفوا معايا بزاف ناس داخل وخارج الوطن، ويعني شراو لي الكرسي هذا اللي انا يعني كان في بالي انه راح يسقط لي 120 مليون، ولكن السعر تاعو وصل حتى تقريبا 200 مليون. الحمد لله انه الكرسي الرياضي هذا راهو عندي الان، ومازالني توجور مع لا ميسكيلاسيون ومع رياضه ركوب الخيل، لانها رياضات يعني تحفزني ويعني تخليني توجور بوزيتيف. اي دوكو دوكا نستنى جوست يفتحوا لي صال باش نعاود نرجع للكرة السلة وللمنتخب الوطني باش نشرف الراية الوطنية مع المنتخب. بعد ما يعني عشت 20 سنة في مؤسسة الطفولة المسعفة، في جويلية يعني 2017 استفدت من محل، استفدت من سكن اجتماعي، والحمد لله اني دوكا عندي تقريبا 4 سنوات وانا عايش والحمد لله. بعدها ايضا يعني درت بزاف، يعني درت اني فور يعني كما نقولوها باش ندي حقي كامل بالاستفادة ايضا من المحل التجاري، والحمد لله يعني استفدت من المحل التجاري والان يعني راني عايش والحمد لله، عندي دار وعندي محل ونمارس الرياضة تاعي والحمد لله. الاهداف تاعي الان بعد ما يعني الكرسي الرياضي ولا عندي دركا، بعد ما يفتحوا القاعات الرياضيه ان شاء الله راح نعاود ندخل لكرة السله مره اخرى، يعني بعد التدريبات اللي راهم متوقفين اكثر من سنه راح نعاود ندخل كرة السله، راح نمد الماكسيموم وخاصه بهذا الكرسي، ويبقى الهدف الاسمى من السبور تاعي هذا اني نرفع الرايه الوطنيه في كل يعني في كوب دافريك، في كوب داراب، يعني في لي جو بارالمبيك. المهم الرايه الوطنيه تطلع هذه يعني بارمي لي زوبجيكتيف تاعي، ومانيش يعني باش نكون صريح مانيش نحتاج منها صالير ولا، الحمد لله السبور هذا قناعه شخصيه بالدرجه الاولى لصحتي وبالدرجه الثانيه للرياضه وللوطن. يجيكو الحمد لله. والهدف الثاني تاعي اني انا دائما نحاول لو ماكسيموم اني نمد دي ميساج بوزيتيف لا سوسيتي، ان كانت في الرياضه ولا في اي يعني قطاع يعني ولا اي حاجه حاب نديرها في حياتي، نحاول لو ماكسيموم اني نمد بها ميساج بوزيتيف. رسالتي الاولى للمجتمع الجزائري ككل، يلفو انسان كي يحب يخدم على حاجه ولا يوصل حاجه لازم يخدم عليها، الانسان لازم يكون بوزيتيف في حياته، الانسان لازم ينوض ويخمم بايجابيه، الانسان اللي لازم يصبر، الانسان اللي لازم يخدم على واش راهو حاب ويواصل ويدير كيما درت انايا في حياتي من ملي كنت صغير. الفكره اللي حطها في راسي انه لي غاف بور موا سي دي زوبجيكتيف، كي تحط حاجه في راسك وتخدم عليها ما تبقاش ان غاف، تولي ان اوبجيكتيف راك تخدم عليه وتحققه. هذه هي، ونتمنى يعني التفكير هذا يعني ولا الطاقات اللي عندنا كامل احنا كمجتمع اننا نخرجوها، ماشي غير هذه كمجتمع كامل لازم كامل نخرجوا الطاقات اللي عندنا. رسالتي لذوي القدرات وليس ذوي الاحتياجات، لان المصطلح هذا ذوي الاحتياجات انا ما عنده حتى معنى بالنسبه لي، لانه ما كاش احنا نبثوا ذوي القدرات. هذه هي. ورسالتي لكل فئات ذوي الهمم العاليه انهم يخرجوا الطاقات اللي عندهم، لانه كل شخص عنده إعاقة حركية عنده قدرة أكثر من الإنسان العادي، لازم يخرج الطاقة هذيك بالتفكير الإيجابي،
يعني بصناعه شخصيه قويه اللي تقدر تواجه بها المجتمع، وبعد تمد بها توجور ميساج بوزيتيف للناس يعني للناس المقربين لنا وللناس المجتمع ككل. فوالا اي اترافير فيزيو صحيفه نتمنى لكم رمضان كريم.